السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته متتبعين. بالنسبه للفيديو ديال اليوم غادي نشارك معكم الطريقه ديال عمل الطاجين ديال الكفته ان شاء الله باذن الله. بقاو مع الفيديو حتى الاخير. طريقه سهله وكذلك كيجي بنين والمذاق ديالو لا يقاوم. غادي نحتاجو هنا درت واحد الكميه ديال الكفته. عندي هنا الرز، بصله، طماطيش، وكذلك عندي هنا البطاطس، وعندي هنا الفلفل. بالنسبه للفلفل كيكون اختياري، انا هذا الشيء اللي درت. غادي نجيب الطاجين ديالنا، هذا هو اللي غادي نستعمل. هنايا بالنسبه للكفته ديالي انا غادي ندير فيها غير شويه ديال العطريه، من بعد عاد غادي نديرها على شكل دوائر ونديرها في الطاجين ديالي. هنايا غادي نحتاج خرقوم صفر، غادي ندير غير كميه قليله باش غادي نزيد نديرو في الطاجين. هنا عندي هنايا سكينجبير، عندي هنا فلفله، وهذه ثومه غبره كما كتشوفوا معايا. طبيعة الحال عندنا الملح، بالنسبه للقزبر ومعدنوس غادي نضيفو انا في الطاجين لداخل الملحه. بالنسبه للارز كل واحد اللي بغى يدير نص سلقه، ولا اللي بغى يحطو هكا. انا كنديرو هكا، ما كنديروش نص سلقه. نتوما لكم الاختيار، يعني الا كنتو مزروبين وبغيتو داك الشيء يطيب فيه الساع. هي هذه كما كتشوفوا معايا بحال هكا. غادي ندير على شكل كويرات باش نستفها في اللاطه ديالنا. بالنسبه للطاجين غادي ندير شويه ديال زيت المائده بحال هكا. ندير البصله دوائر هذا الشكل هذا كما كتشوفوا. نتمنى يكون كل شيء واضح عندكم هنا في الفيديو. غادي ندير شويه ديال الطماطم من هنا لتحت، ماشي بزاف، غير باش تعطيني ديك لاصوص خاطره، ونخلي شويه باش نزين به الفوق. من بعد غادي ندير البطاطس ديالي هذه، اللي بغى يدير معاه الجزر ولا يدير الخضر يقدر يدير الخضر. انا هنا ما بغيتش ندير الخضر، فقط غادي نكتفي بهذا الشيء. هكذا كتشوفوا. غادي نزيد ندير هاد الطماطم ديالي هنا في الوسط، وغادي ندير هاد الفلفل ديالي هنا مع الجوانب. بهاد الطريقه ديال الدوائر ديال الكفته ديالنا. هاد الكفته هادي غادي تزيد تكبر حيت الرز غادي يزيد يتنفخ منين يطيب، وهي غادي تزيد تكبر.
غادي نستمروا بهذه الطريقه هذه حتى نكملوا الكفته ديالنا كلها. غادي نديروه يتشحر لنا فوق البوطه. حنا انا غادي نضيف له واحد البصله صغيره الفوق، ندير العطريه ديالي نخلطها فواحد شويه ديال الماء دافي. هنا الطاجين ديالي ها راني درتو هنا فوق النار كما كتشوفوا معايا بالطريقه هذه. غادي نخلط العطريه ديالي ونكبها فوق منه. كما قلت لكم انا غادي نزيد واحد البصله هنايا، كيعجبني الطاجين كثر فيه البصله باش يجي بنين بالشكل هذا. كتشوفوا معايا بلا ما يتشحر واحد شويه عاد كنضيف العطريه ديالي ونغطيه بلامينيوم. اللي بغى يضيف واحد الحروره حاره هنا في الوسط يضيفها. غادي نجيب واحد البول وغادي ندير فيه العطريه ديالنا. كتشوفوا معايا عندي الملحه هي العطريه اللي كتستعملوا نتوما عادي، ماشي شي عطريه زايده. خرقوم سكنجبير الفلفله الحمراء عطيشه ديال الحك كذلك الثومه شويه باش يجي بنين. سكنجبير زعفران هنايا درت شويه، اللي عنده زعفران شعره احسن واحسن. انا كملت لي الضامه ديال زعفران شعره. هذه الضامه ديال كمون كما كتشوفوا ديال التنور سمحولي. هنايا مطيشه ديال الحك بهذه الطريقه. غادي يجي الطاجين ديالك ساهل وبنين. هنا ضفت الماء على ديك العطريه هذه، نخلط جيدا ونضيفها للطاجين ديالي. هذا الماء طايب، غادي ندير به الطاجين ديالي مع الجوانب باش كيساعد لنا حتى يقرب يطيب. عاد غادي نضيف له القزبر معدنوس وشويه ديال الثومه باش يبقى بنين.
هنا غادي نغلق عليه بلا مينيو باش في الساعه يطيب ليه وما يشرب ليش الروا بزاف.